اشوفك وين يا الراتب، قل لي باي بلد قالب، قل لي باي بلد قالب، اشوفك وين يا الراتب. فراقك مو سهل تدري، ولا درهم بقى عندي، وباكر عيد يا خايب. افراقك علة العلة، فلس بالجيب ما خله. استاذ اياد، على كيف اخوي؟ انت جاي تغني لو تطلق؟ يا اخي، واحد من قهره يظل هيك يغني. عاد يا اخوي، هسه بس يفعلون هاي شو اسمها، وهاي انا جايب وياي الجهاز. انت شنو جاي تسوي؟ هذا اوتي بالبخار. آه، هذا اوتي بخاري. إي. كان اقول تبخر الراتب خوي. خويا، ليش يعني بس احنا جماعة التربية خلوا رواتبنا ورا العيد، ليش؟ خويا، حالنا حالك مالية دور ثاني، بعد احسن يا اخويا، بعد احسن، حتى ما يخلص الراتب على العيديات. انت شايف ابني الصغير من يجي: ايدك مبارك بابا، ايدك مبارك بابا، ايدك مبارك بابا. انطي عيديه يترس جيوبه وما يشبع، يحط وين؟ بالجيوب الانفيه. والله ذكرتني بالجهال، ظلوا بلا هدوم، ليش؟ ليه ما مستلمين رواتب. اي، انا جهالي راح يعيدون صلوخ، وقلت لهم اي واحد يحاكيكم قولوا لهم احنا ولد طرزان. هسه افتهم، ما كملتوا الرواتب قبل العيد، يصرفوها بالعيد. يعني شو يصرفوا لك؟ كليجه؟ غير كلها معطلة بالعيد يا اخوي. يا اخي، ليش؟ يعني احنا شريحة المدرسين، المعلمين، اللي يتخرج من جوا ايدنا الدكتور، المهندس، المحامي، هيك يصير بينا، يخلونا نعيد بلا رواتب. والله اخويا بهاي حقك، النوبة مو هاي السالفه، سالفة هاي البطاقة الذكية اللي سووها، عود بطاقة ذكية طلعت غبيه. هاي شو وقت ما تجيها، لو ما مفعله، لو ماكو تعزيز بالبنك، لو البصمة ما صبعك ما تشتغل، وظالين يا اخويا محتارين. اقول لك احنا خذتنا السوالف خويا، خل نروح الفاتحة مال الاستاذ حسن، ابوه توفى. اقول لك، بس اذا نروح من هنا، لان هذا ابو الاسواق يطلبني وقايل انا على راتب، زين ما اطلع منه. لا اخويا، كان ما اروح منا، لان هذا ابو المولده هم يطلبني فلوس الامبيريه، وقلت له على الراتب. خلاص، بعد لا نروح لا منا ولا منا، نظل هنا قاعدين. والفاتحه؟ اخويا، خليها على ما يموت استاذ حسن احسن. انا بالنسبة لي اليوم ما اتحرك منها، باقي انتظر. اقول لك والله انتظر، خله باع بلكي بين الراتب. كان شنو راح يكيتون علينا من طيارة شنو؟ اقول لك بين بين. كل عام وانت بخير خويا. ايش بيك؟ مو هلال العيد، الراتب بين. بس اقول لك شنو هذا؟ شو كلش صغير. صغير بالله، خلينا نشوف الراتب. اي والله صدق هذا صغير، هذا يمكن بس الاسمي. والله جيب جيب. ها شوف شوف. صدق كذب، هذا ايش قد مستقطعين من عنده؟ وزين اقول لك، شوف شوف، والله الاطفال والزوجيه باقية باقية. لا لا، الاطفال باقين بس قاصين الزوجية. لا، هسه لو شايلين الزوجة ومخلين الزوجية. يا اخي، ليش هيك؟ واحد ينتظر الراتب يوم يوم، ويوم ما يجي يطلع هيك صغير. يا اخي ما يخالف، خلي الباكر يصير راتب ابو ليلتين، ايه راتب ابو شهرين. لا اخويا لا، خليه راتب بالسماء ولا 10 رواتب بالحكومة. بس تعال اقول لك، المشكلة شلون راح نوصل له؟ سهل اخويا، نصعد له بسلم الرواتب. باكر عيد يا خايب. افراقك على.